بما اننا بقى في العيد والعيد ده عيد لحمه فلازم مشويات شويه ريش واختراعات يا جدعان تحفه. طبعا يا جماعه بما ان بقى النهارده اول يوم العيد كل سنه وانتم طيبين. طبعا بقى العشاء لازم يبقى مختلف شويه، هنتعشى بقى ايه شويه مشويات كده من اللي قلبك يحبها. بص بقى احنا جبنا عندك ريش ضاني، عملنا بقى كمان شويه اختراعات دي محدش بيعملها غير التراكوه. بص بقى احنا عملناها ازاي، عملنا شرايح لحمه قطعناها كده بالسم كده، وبقى في قلبها ليا وبرده شريحه لحمه كمان، وبقى لفيناها كلها بمنديل كده بالشكل ده، شكلها تحفه. عملنا بقى كمان دي انت تحسها كباب شويه، دي بقى بص بتبقى طبقه بفتيك كده، وبقى طبقه ليا وطبقه بفتيك وطبقه ليا ونفس الكلام برده هكذا. عملنا بقى كمان رول كده برده بالشكل ده، بتبقى برده حته بفتيك لفيناها كده بليا برده بالشكل ده، وسيبناها في التتبيله بقى حوالي 6 ساعات. قبل ما نبدا بقى ما تنسوش تصلوا على النبي. اول حاجه الفحم كده بقى احنا ولعنا في الفحم بعد معاناه كبيره جدا. يلا بينا بقى سريعا كده ننزل باللحمه. حاجه شكلها تحفه، الفحم ساخن قوي معانا اصلا، اي حاجه فيها منديل هتلاقوها ايه جوسي قوي. احنا كده ملينا الشوايه على الاخر. لزوم بقى الريحه الحلوه، لازم حته ليا كده تنزل كده على الفحم. الريحه يا جدعان خطيره. بص دي يا خرابي شكلها يا جدعان ملهاش حل. دخان يا جدعان هيموتنا، انا مش شايف حاجه خالص. بص تعالى نقلب بسرعه. يا خرابي ايه الحلاوه دي، حاجه يا جدعان ملهاش حل. بص حته ليه عملت ايه، حته ليه عملت ايه. بوعدكم ان اي حاجه فيها منديل هتبقى تحفه. انا مش شايف كميه دخان فظيعه. ايه الحلاوه دي. طبعا انتوا مش شايفيني من كل الدخان ده، فانا هطلع لكم من هنا. تعالوا ندي الزبده بسرعه. بص احنا عايزين نسيح زبده، كتر زبده تزيد محبه. حطه هنا كده عشان يسيح. الزبده عندك بدات تسيح، تمسك بقى كده وتدهن بقى على اللحمه كلها. احنا عايزين نقلبها عشان تاخد على الوش التاني. نشيل الريش عشان خلاص كده. يا جدعان عينيا باظت. ياه الاختراعات كلها اتبهدلت قوي. بس بقى نحط العيش كده. احنا كده عملنا العيش، يلا بينا ننزل بالخضار. ادهن بقى الخضار بتاعك كله زبده. عينيا بتدمع، بصوا عينيا بقت عامله ازاي، مش قادر بجد. كفايه قوي كده على الخضار، تعالوا نطلعه. بص شكل الخضار عامل ازاي. تعالوا نبدا اول حاجه بالريش، شكلها خطير. ايه الحلاوه دي يا جدعان، تحفه تحفه قوي، تحفه تحفه تحفه. الدهون اللي بتبقى في الريش دي بعشقها. بص بقى الاختراع ده التراكوة بس هم اللي بيعملوه يا جدعان، شكله خطير. احنا بهدلناه شويه الصراحه وهو كان طري قوي فاتبهدل قوي مننا، ما كانش شكله كده اصلا في الاول. هي غرقانه دهون لابعد مما تخيل. اللي فيها طريحه قوي. في كمان بقى عملنا الرول ده. بص ايه يا جدعان الحلاوه دي. تعالوا ناخد معاها كده بصل وفلفل وطماطم.